مساء الفل، اخباركم ايه؟ التيارات المحيطيه. تعريف التيارات المحيطيه هي حركه المياه اما على السطح او تحت سطح الميه، بتسمى بالتيار البحري. اثر التيار البحري بعده اسباب. اول سبب عندنا التغيرات المناخيه، وبتتمثل في حركه الرياح، واللي بتتمثل في قوه الرياح واتجاه الرياح. ثاني سبب عندنا دوران الارض حول محورها، واللي بينتج عنها حركه اما مع عقارب الساعه في نص الكره الشمالي او عكس عقارب الساعه في نص الكره الجنوبي، والتي بتنتج عن قوه كوريليوس. تعريف قوه كوريليوس هي القوة المؤثرة على انحراف الأشياء نتيجة دوران الأرض حول محورها، سواء كانت المية أو الرياح. ثالث سبب عندنا جاذبية الشمس والقمر، وبيؤثر جاذبية الشمس والقمر على التيارات المحيطية، وخاصة بالقرب من السواحل، والتي بتسمى بظاهرة المد والجزر. رابع سبب عندنا في حركة التيارات المحيطية يعتبر أهمهم خواص المياه. خواص المياه بتتمثل في درجة الحرارة، الكثافة، الملوحة، نسبة الطبخ. علاقة التيارات البحرية بخواص المياه. الاختلاف الحراري. الاختلاف الحراري عندنا بيأثر في منطقتين، في المناطق الاستوائية ومناطق القطبية. في المناطق الاستوائية بارتفاع درجة الحرارة بتتمدد المياه، وبتقل الكثافة فبترتفع المياه لأعلى، بتكون منها تيارات سطحية بتتحرك في اتجاه القطبين، على عكس المناطق القطبية. المناطق القطبية بتقل فيها درجة الحرارة فبيتقلص حجم المياه، بتزيد الكثافة فبتتحرك المية في تيارات تحت سطحية أو شبه سطحية. بيتكون من التيارات القطبية والتيارات الاستوائية حركة تبادلية من السطح ومن التحت سطحية. تتأثر التيارات البحرية ببعض التغيرات المحلية تبعا للمكان بتاعها. ده بيرجع لعدة عوامل: المناخ، الموقع، كمية التبخر، درجة الحرارة، كميات المياه المكتسبة من المجاري المائية. أحد أهم الأمثلة في الموضوع ده بيتمثل في البحر المتوسط. البحر المتوسط بيحصل له انخفاض نسبي في منسوب المياه بسبب ارتفاع درجة الحرارة، وعندنا كميات التبخر الكبيرة، بالإضافة إلى أن عندنا فقد كبير للمياه ومفيش شيء بيعوضه زي الأنهار اللي بتصب في البحر المتوسط. نتيجة لانخفاض منسوب المياه بيحصل حركة تبادلية ما بين البحر المتوسط والمحيط الأطلسي. بتدخل التيارات البحرية من المحيط الأطلسي عن طريق مضيق جبل طارق، وهي بتبقى تيارات سطحية بتتحرك بمحاذاة السواحل الجنوبية لتعويض الفاقد من المياه. حركة التيارات تكون من الغرب في اتجاه الشرق. تتحرك التيارات حتى تصل للسواحل التركية وتعيد اتجاهها اتجاه مضيق جبل طارق. لما بتمشي المية في موازاة السواحل الشمالية للبحر المتوسط بتقل درجة الحرارة وبتزيد الكثافة وبتزيد الملوحة، فبتتحول التيارات لتيارات تحت سطحية وبتخرج عن طريق مضيق جبل طارق كتيارات تحت سطحية. وهي دخلت كتيارات سطحية بسبب ارتفاع درجة الحرارة، ومشت في المناطق الشمالية لقارة أفريقيا، ومشت بمحاذاة السواحل، وخرجت نتيجة انخفاض درجة الحرارة في السواحل الجنوبية لقارة أوروبا بسبب انخفاض درجة الحرارة وخروجها من البحر المتوسط عن طريق مضيق جبل طارق كتيارات تحت سطحية.